السلام عليكم البنات، كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ورمضان مبارك سعيد. اليوم جيت نقدم لكم شباكيه بلا بيض بلا زبده كتجي رائعه. خليكم مع وصفكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. تحضير الشباكيه بلا بيض بلا زبده، كنحتاجو نص كيلو ديال الفرص الدقيق الابيض الممتاز نوعيه جيده، النسكه الحره دقيها مع شويه الملح او سنيده، ربع ملعقة صغيرة خميرة الحلويات، كاس مع مرش ديال ماء الزهر مضاف إليه الخرقوم ديال الدار، نص كاس مع مرش مخلط ما بين زيت العود وزيت المائدة، معلقة ديال خل أبيض، الماركة ديال دار الماء الزهر دار العامري هي اللي كنفضل. عندنا زنجلان للتزيين محمر، زنجلان كاس ديال الزنجلان محمر ومطحون مزيان كيف كتشوفوا، يكون مطحون مزيان باش ما تقطعش لكم العجين. عندنا هنايا 2 معالق حتى ل3 نافع محمر ومطحون، وعندنا هنا معلقه صغيره ديال خرقوم عرق او خرقوم بلدي. وندوزو لتحضير الشباكيه مع بعض. نبداو على بركه الله. اول حاجه غربلي الدقيق ديالك، عندنا هنا نص كيلو ديال الفورس يكون ممتاز نوعيه جيده. غادي نضيفو هنايا زنجلان اللي سبق قلت لكم انه مطحون ومحمر، مطحون مزيان باش ما يقطعش لكم العجينه ملي تكونوا تشبكوا فيها او تسرحوا فيها. عندنا 2 معالق حتى ل3 حسب الاختيار نافع حتى هو مطحون ومحمر، معلقه صغيره ديال خرقوم عرق او خرقوم البلدي، النسكه الحره اللي دقيت مع شويه ديال الملح، وربع ملعقه ديال خميره الحلويات، غادي نخلطوا هاد النواشف مزيان مع الدقيق بطبيعه الحال باش الشباكيه ديالنا تجي منكهه بهاد المنسمات اللي ضفنا ليها. حاولي تدخلي المكونات بهذه الطريقه، تفركي الدقيق ما بين يديك بحال هكا باش هذيك المنسمات اللي ضفنا تجي كامله منسمه لينا الشباكيه. غادي نضيفو هنايا نص كاس مخلط ما بين زيت العود او زيت البلديه وزيت المائده، وكاس مع مرش ديال ماء الزهر مضاف اليه خرقوم العادي ملون غذائي ديال السنسله باش يعطينا داك اللون اللي كيجي في الشباكيه، معلقه صغيره ديال الخل الابيض كيف كتشوفوا. نخلطوا هاد العناصر كامله ونبداو نجمعوا في العجين ديالنا. كاس ديال الماء دافي كنضيفوه تدريجيا، خاص العجينه ديال الشباكيه ديالنا ما تجيش رطبه بزاف وما تجيش قاصحه بزاف، بين وبين. كتضيفي الماء تدريجيا. هاد الكاس اللي ضفت انايا جاني يعني عبار هو هذاك، جمع ليا هاد الكميه اللي عندي ديال الدقيق كيف كتشوفوا، ونستمروا على هاد الطريقه حتى نجمعوا هاد المكونات اللي عندنا. فهنا بعد ما جمعنا العجين ديالنا كنوضعوه على سطح العمل فين كترتاحي نتيا، يمكن لك الكاين ما في قصريه في الاناء اللي كنتي كتجمعي فيه.
انا كنرتاح فوق الرخامه، كتسهل عليا باش ندلكو. كنستمر على هذه الطريقه كيف كتشوفي، غير براحه اليد كتبقاي تدلكي هاد المكونات هادي باش العجينه ديالك تجي متماسكه وما تعذبكش في التشباك. كتعطيها الخاطر، خاص العجينه ديالك ما تجيش كتلصق بزاف، يعني ما تجيش مرخيه وما تجيش قاصحه. حصلوني قزبون فانا هنا تقريبا شي 10 دقائق دلكتها. اي حاجه كتبغي تصاوبيها عطيها الخاطر باش تصدق ان شاء الله. تبي معايا هاد الخطوات ان شاء الله الشبكيه ديالك غادي تجي كتحمق. فهنا بعد ما جمعت العجين ديالي ودلكته مزيان غادي ندوز نقطعو. شوفي نتي العبار اللي قديتي عليه وغادي توضعيهم في فيلم اليمونتير باش هذاك العجين ديالك ما يربيش القشره. وغادي ندوزو ناخذ الطرف الاولاني غادي نحربلوه بحال هكذا وغادي نحاولوا نسرحوه بالمدلك. هاد الطريقه البنات ضروري ما تديروها باش الشباكيه ديالكم تجي مجعبه. الوقت اللي تقليها وتطفيها في العسل كتجي لك العسل داخل في الشباكيه. ضروري من هاد العمليه هادي كتسرحي العجين ديالك، ولا لصق لك على سطح العمل يمكن لك ديري واحد رشيشه خفيفه ديال الدقيق الابيض او الفرص. كتجيبي الطرف الاولاني للنصف بهذه الطريقه والطرف الاخر حتى هو للنصف وكتجمعي. بحال العجين المورق لا بات فيتي. كتستمري على هذه الطريقه، يعني هذه الكميه عندك كامله كديريها بهذه الطريقه. كتسرحي بالمدلك وكتجيبي الطرف الاولاني للنصف والطرف الاخر حتى هو للنصف. كيف قلت لكم ضروري هذه العمليه باش الشباكيه ديالكم كتجي يعني زوينه. تبعوا معايا هذه الطريقه ان شاء الله وغادي تنجح معاكم. كنتمنى البنات انكم تدعموا القناه ديالي بالاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا على الوفاء وشكرا على المشاهده. كتجيبي الطرف الاولاني كيف وريتكم والطرف الثاني وكتجمعي بحال العجين المورق بهذه الطريقه. طريقه جد سهله وبسيطه بالنسبه للمبتدئات لاول مره كيصاوبوا شباكيه. فتبعوا هذه الخطوات ان شاء الله غادي تصدق معكم وغادي تجيكم الشباكيه غزاله. انا هنا غادي نستمر بهذه الطريقه غادي نكمل الكميه كامله اللي عندي عاد ندوز للمرحله ديال التوريق مباشره.
فهنا بعد ما كملت المرحله ديال التوريق كيف كتشوفوا وضعتها في الاناء نفسه اللي عجنت فيه، جمعت فيه الخليط. غادي نغطيهم بالفيلم اليمونطير ونخليهم على جنب باش نلقى المساحه فين غادي نبدا نشبك الشباكيه ديالي ونبدا نورق فيها. كتاخدي بالطرف بالطرف حتى كتكملي العجين اللي عندك بهذه الطريقه. اللي عندها هذه الماكينه فهي غادي تسهل عليها التوريق، واللي ما عندهاش تستعن بالمدلك. فندوزو هنايا لمرحله التوريق. يمكن لك ترشي سطح العمل بشويه دقيق او الفورس باش ما تلصقش لك العجين على سطح العمل وتعذبك. فانا خديت المدلك غادي نسرح العجين ديالي باش يجيني ساهل مني نديرو في الماكينه اللي غادي تعاونني بطبيعه الحال في التوريق. واللي ما عندهاش يمكن لها تكمل التوريق ديالها غير بالمدلك، يعني العجين ديالها راه كيجي ساهل ما كيجيش قاصح ما كيعذبكش. كنستمر على هاد الطريقه، كنحل العجين ديالي بهاد الطريقه باش نوضعوه في الماكينه. فهنا كيف كتشوفوا ضروري ما يعاونك شي حد، لان هاد الماكينه كتبغي تكون موضوع على الطابله، ولكن الرخامه عندي ما فيهاش هذاك الحرف في الجنب كتشد فيه الماكينه. فانا عاونتني البنت ديالي بهذه الطريقه. كديري على النمره 3 ملي كتسرحيها بالمدلك كتجي ساهله، كدوزيها في النمره 3 كتجي رقيقه. ضروري البنات تجي رقيقه على هذا الشكل هذا، وكتساعد الماكينه الصراحه كتساعد في الشباكيه. هنا بعد ما ورقت العجين ديالي في الماكينه رشيته بواحد الرشيشه خفيفه بالدقيق الابيض باش ما تلصقش ليا على سطح العمل. منين نبغي نشبكها غادي ناخذ الجراره هنايا ديال الشباكيه الغنيه عن التعريف. غادي نحدد يعني الشباكيه الحجم ديالها اللي بغيت، وغادي نقاد الجوانب ونحيد هذوك الزوائد اللي طاسيت بالمرشم ديال الشباكيه بهذه الطريقه. كديري العبار نتيا اللي بغيتي، باش الشباكيه ديالك تجي مشنفه. ونبداو هنايا ان شاء الله نرشمو الشباكيه ديالنا. شوفي انتي القياس اللي كتبغي. انا هنا كندير 4 الشرطات والخامسه كنقطع فيها كيف كتشوف 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. نبداو على بركة الله بالتشباك. فهنايا عندي 4 الوسط والخامسة كنقسم فيها. الا لصقات لك العجين على يدك يمكن لك دهني يدك شويه بالدقيق الابيض. كتفتحي هذوك الجوج الاولانيين كتوضعيهم على الجوج الثانيين، والشريط الاخراني كتفتحيه وكتقرصي من التحت هذوك الجنيبات كيف كتشوفي. كتخلي هذوك اللي قرصتي لتحت وكتعاودي تفتحي هذوك الجوج اللي وضعتي على الجوج الاخرين، وكتحاولي بالاصبع ديالك الوسطاني تدفعي هذيك الشريط اللي قرصتي للوسط بهذه الطريقه، وكتحلي بحال هكا وكتقادي كتحطيها على سطح العمل وكتقادي. بهذه الطريقه كتجي بسيطه وسهله البنات، هي اللي كنخدم بها ديما. نعاود معاكم الطريقه. كتحلي ما بين الجوج والجوج بحال هكا، كتوضعي جوج على جوج، كتحليه هو الاول، عاد كتوضعي جوج على جوج، كيبقى لك الشريط الاخراني كتحليه حتى هو بهذه الطريقه. احسن
احسن حاجه البنات تكون يدكم شويه خفيفه، يعني ما تبقاوش تجروا غير شويه باش داك التشناب ديالكم ما يخسرش. كتقرصي هذوك الجوانب يعني الجانبين التحتانيين وكتدفعيهم من الوسط صافي، وتحطي على الرخامه وتقادي الوريده ديالك. ضروري دوك الاشرطه اللي في الجناب يجيو مقادين، يجي واحد تحت من واحد بهذه الطريقه. كنتمنى البنات هذه الطريقه تعجبكم، راه ساهله، اغلبيه الناس كتعذبهم الشباكيه في التشباك. هذه الطريقه ساهله، يمكن لك ديري اي كميه بغيتي. هانتوما ساهل. فهنا نكمل معكم يعني حتى تفهموا. عندنا هنايا 4 ديال الاشرطه كيف كتشوفوا، يعني 4 الخطوط اللي قطعت بالجراره. كتفتحي الخط الثاني اللي رسمتي بالجراره، كتوضعي يعني 2 على 2 وكتحلي الخط الخامس او الرابع، وكتقرصي هذوك الجنيوحات مزيان باش ما يتحلوش ملي تكوني تقلي في الشباكيه ديالك. كتفتحي هذوك 2 وكتدفعي بصبعك الوسطاني هذاك الشريط اللي قرصتي، وكتوضعيه على سطح العمل. فهنا ما تخافيش من الشباكيه، حليها مزيان باش تجيك مورده وتا في الشكل تجي زوينه. ولا كان شي زوائد يعني قطعيهم بالجرار او الموس بهذه الطريقه. قاديها مزيان، عاد حطيها في شي لاطه حداك حتى تكملي العجين ديالك. بهذه الطريقه ساهله، يمكن لك تحضري يعني كيلو ولا 2 غير بوحدك دغيا كتكملي، ما كتعذبيش كاع في التشباك. بالنسبه للمبتدئات هاد الطريقه هذه راه ساهله، وقت اللي تشهيتي الشباكيه نوضي ديريها. نزيد نكمل معاكم حتى تفهموا طريقه الشباك ساهله. فهنا الا لقيتي شي قطعه يعني كبر من الاخرى باش الشباكيه ديالك تجي متساويه، قطعيها بالجراره قاديها. هنا كتضيفي يعني 2 اشرطه على 2، والشريط اللي بقى لينا كنفتحوه وكنقرصوه من التحت. كتفتحي يعني الشباكيه ديالك دوك 2 اللي وضعتي على 2 كتفتحيهم من الوسط، وكتدفعي بصبعك هذاك الشريط اللي لصقتي اللي قرصتيه من الجناب بحال هكا. شفتوا البنات كيفاش كتجي غزاله، وحتى ملي كتبغي تقليها يعني ما كتجيش مدقصه، كتجي غزاله لا في الشكل ولا في المذاق. هانتوما تبعوا معايا غير بشويه. طريقه ساهله بالنسبه للمبتدئات اللي يعني عمرها ما جربت دير شباكيه في الدار. هاد الطريقه سهله جدا، كنتمنى تعجبكم، وتخليوا لي واحد التعليق وتدعموني بلايك واشتراك. ابونا في القناه عندي. مرحبا بكم وشكرا على طيب المتابعه. طريقه سهله يعني ما غاديش تسفي. كيف شفتي كتحطي 2 على 2 وكتقرصي الاخرانيه من التحت، وكتفتحي وكتدفعي هذوك اللي قرصتي الوسط، كتحطيها لتحت وكتقادي، كتحطيها يعني فوق الرخامه ديالك وكتقادي يعني الجنوينات كتقرصيهم باش كتجي الشباكيه ديالك زوينه في المنظر. شفتوا البنات؟ هانتوما دفعي يعني بصبعك الوسطاني باش ما تغلبش عليك، دفعي هذوك الجوانب وقطعي الزوائد وقرصي من الجناب، الشباكيه ديالك ما تحلش. كنظن الطريقه سهله، غير الا بغيتي تعكزي تصاوبي الشباكيه في الدار. فهنا كملت الحربول الاول، غادي ندوز للحربول الثاني. كيف كتشوفوا هو كيجي مورق بهذيك التقنيه اللي وريتكم، سهله. كتحاولي تحلي بالمدلك
الا خفتي العجينه ديالك تلصق كيف قلت لك، رشي واحد الرشيشه خفيفه فهي ما كتاثرش على الشباكيه بتاتا، وكتقطعيها على زوج باش ما كتضيعش لك الشباكيه وانتي كتحكمي فيها. فهنا كنورق يعني كنسرح العجين ديالي بالمدلك باش كنوضعو في الماكينه ديالي، كيجيني ساهل في الخدمه بهذه الطريقه. ودائما رشه ديال الدقيق باش ما تلصقش لك على سطح العمل. تبعي هذه الطريقه وان شاء الله وغادي تجيك شباكيه زوينه.
هنا بعد ما كملت الشباك غادي ندوزو ان شاء الله لمرحله القلي. نقليو الشباكيه ديالنا ونعسلوها. فهنا بعد ما كملت الشباك ديال العجين ديالي كامل كنوضعو في الصينيه بحال هكا او لاطه. عندنا هنايا عسل، هذا صوبته غير في الدار. دابا نصاوب لكم الطريقه كيفاش تصاوبوا العسل في الدار ناجح 100%. عندنا هنا مقله وضعنا فيها الزيت وخليناها تسخن. فهنا بعد ما خلينا الزيت ديالنا تسخن مزيان مباشره غادي نبداو نضيفو في الحبات ديال الشباكيه بهذه الطريقه كيف كتشوفوا. كتقاديها يعني الا كانت ما مقاداش كتقادها بين يديك وكتوضعيها في الزيت تكون سخونه. ملي تعمري المقله ديالك يعني ما يبقاش يمكنلك فين تضيفي كتنقصي عليها البوطه باش ما تخطفش. فانا الحبات اللي كيبدا يدخلهم الطياب يعني كيطلعوا الفوق كيف كتشوفوا. كتنقصي عليهم بوطه باش كتدخلهم الطياب من الداخل، ما تجيش هذيك الشباكيه ديالك مخطوفه محمره من برا ومن الداخل باقا خضراء. كتستمري على هذه الطريقه كتضيفي بالحبه بالحبه. فالسر في هذاك الشباكيه باش ما كتجيش مدقصه وما كتجيش يعني حتى الشكل ديالها كتبقى محافظه على داك الشكل ديالها. فهاديك المعلقه يعني ديك الربيع د المعلقه ديال الخميره ديال الحلوى اللي كتضيفي كتبقى ما كتنفخش بزاف كتجي يعني في الشكل ديالها زوينه صافي. وكتبقاي تقلبي بحال هكا بهذه الطريقه كل حبه بوحدها. فهي ما كطيبش في خطره يعني كتبقاي كل وحده كتقلبيها بحال هكا حتى كتكملي. مباشره كتضيفيها في العسل يكون بارد. فهنا كتبقاي تقلبي الحبات ديالك كل وحده بوحدها. حاولي ما تحمريهاش يعني بزاف كتكوني ناقصه عليها البوطه باش تدخل ليها الطياب حتى من الداخل ما تجيش خضراء من الداخل ومحمره بزاف من برا. غير تاخذ غير واحد اللوين بحال هكا محمر شويه صافي وكتطفيها في العسل يكون بارد. لانك الا حمرتيها في المقله بزاف ملي كتضيفيها في العسل كتزيد مازال كتعطي اللون. يعني حمريها غير واحد شويه صافي وحيديها كتكون يعني دخلها الطياب من الداخل وتحمرات من برا واحد شويه صافي وحيديها. تحمريهاش بزاف في المقله وما تجيكش حاره. فهنا بعد ما حمرت الشباكيه ديالي ما تغفلوش عليها ملي تكونوا طيبوا فيها يعني ملي تكونوا تقليو فيها ما تغفلوش عليها. خذوا معها الخاطر ووضعوها في العسيله تكون بارده باش تشرب لكم هذاك العسل. وحاولي تسقيها بحال هكذا. الا كانت عندكم كميه ديال العسل اكثر من هكا من الاحسن. استمري على هذه الطريقه. فهي ملي كتخرجيها من المقله باقا سخونه وكتضيفيها في العسل البارد كتبدا تشنشن كيدخلها هذاك العسل مزيان وكتجي مجعبه. يعني ما نقولش لكم البنات كتجي غزاله كتجي رائعه. وحاولوا ديما تاخذوا لون واحد في الشباكيه باش ما يجيش شي بيض شي صفار شي احمر. دائما خذوا لون واحد في فانا هنا غادي نستمر في القلي حتى نكمل الكميه ديالي كامله. كنضيف هاد القليه هادي وكنحيد هذيك الكميه اللي وضعت في العسل كنضيفها في كسكاس كيف كتشوفوا. كنضيفها في كسكاس باش تسقطر. مباشره كنرش عليها زنجله اللي نكون من قبل نكون نقيته ويكون محمر. كنتمنى ان الشباكيه اللي شاركت معكم تعجبكم ودعموني بالاشتراك واللايك والتعليق يكون زوين من عندكم.
تحفيز ليا باش نزيد مازال قدام ان شاء الله، ونقدم لكم وصفات اللي كندير في الدار ناجحه 100%. فهنا البنات ما تغفلوش على الشباكيه كيف كتشوفوا، راه دغيا كتخطف. نقصوا عليها البوطه من تضيفي الشباكيه ديالك في المقله، نقصي عليها البوطه باش تطيب حتى من الداخل. ملي كتبان لك تحمرات صافي حيديها وديريها في العسل ديريه.